اول حاجه خصكم تعرفوها سي كو توحشتكم بزاف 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 بزاف. توحشتني فيلمي، توحشتني فلوغي، توحشتني نبارطاجي معاكم، نهضر معاكم، نشوف لي كومونتير ديالكم، بزاف ديال الحوايج. سوف كو مالوروزمون هاد لو ديرني طون بقيت خايده مع لو فواياج، مع لا فامي، لي زامي، العرايد، من هادي لهادي. اي دوكو مشات لي ديك لا موتيفاسيون ديال يوتيوب ديال فيلمي اون فيديو كوا. دونك فوالا aujourd'hui c'est le retour. تاني حاجه سي كو وي j'ai coupé les cheveux. Donc بزاف فيكم غادي تلاحظوها قطعت شعري باسكو كان طويل. Mais je pense que d'abord à tel volume, ما كان c'était pas prévu كاع نقطعو كاع. Alors on a été invités عند صحابنا لو سامدي، دوشت ومشيت غادي نصاوب شعري باسكو كنت عند حماتي في الصالون اللي حدانا. ايوا مشيت على اساس نصاوب شعري ولقيت مول الصالون وبقى عليا هذا راه ماشي شعر، هذا علاش كيعجبكم ما كتسخاوش بيه لي كونساي حتى قنعني. قلت ليه vas-y tu coupes. Et on a foncé et ça a donné ça. Bon, c'est pas mal, c'est un changement quand même. Parce que maintenant, je قطعت شعري. Et voilà. قولوا لي كي جاكم في لي كومونتير هادشي اللي كاين. الوغ هادي الخمسه ديال العشيه ومازال ما درت حتى شي حاجه ابار انني فطرت وبقيت خاديه غير مع التفراج من الفيديو من لايف يوتيوب صافي غير ديكسيبسيونيل. كوزينه بلوز او موان مرونه، الدار مرونه كاتاستروفيك. غنعاود لكم واحد لانيكدوت اللي بقات البارح. الوغ ايير كنا معروضين العشاء ديال واحد الكنازه ديال الوغ سي راجل خالت ماما. فوالا راجل خالت ماما ومشينا ورجعنا الليل حتى شي 3 ديال الصباح عاد باش دخلنا للدار. يدخلوا معايا لي كوزين ديال ماما بنتنا، راكم عارفين هري دري. مشيت غادي الناس ويقول لي يا راجلي شوفي راه دخل واحد الفار قتلته. عرفتي جاتني الهستيريا كنتخيل راسي غادي نعس وغادي يجيو لي الفيران. سكي سي باسي سي كو انا ديك الساعات البارح سيتي ديمونش يلاه رجعت من عند حماتي. اي كي رجعت قالت لي ماما راه حنا خصنا نمشيو للعشاء. دوكو دوشت نشفت شعري دغيا بون سيتي رابيدوس ونسيت اش كتقولوا لها القادوس. فوالا القادوس محلول. دونك ميم ديك الشبكه اللي كتكون فيه ما درتهاش. مولفه كندير بلاستيكه وكندير الشبكه وكنحط عليه شي حاجه ثقيله باش ما تبقى حتى شي حاجه غير سرقت الزيت. حنا ما تخيلناش كاع الفار، صدق الفار داخل سي ان تو بوتي. عرفتي وجاني لي ستيلي وتنقول ليه لا وفين وهذا وبقيت هكا قال لي راه جيت انفايي لو فوتو سيغ واتساب. مع شافني هكاك هو يمشي يسوبريميهم قال لي راه صغير والله يعني مو صغير ولا كبير سي تو باس باغ لا. الوغ بريف دونك لا شامبر اكوشي باش يقتل داك الفار قال لك والترونات خلا كراطه ما خلاش الطابه لو لي تزعزع. بون انا داكشي في الصباح شفتو زعما بحال ما شفتوش ما عرفتش شنو جاني. عرفتي كنحس بكتافي فريمون طايحين عليا. قويت عليكم بلا بلا سي جوست باسكو توحشتكم وتوحشت نفيلمي وتوحشت نفلوغي سي تو. جو سي با سكو جو في فيلمي، جو سي كو جي فان فوالا فيا الجوع ما عرفتش شنو غادي نوجد. كلشي غادي تحضروا ليه وما غاديش نطلق منكم حتى نبغي الناس. دونك بغيتو لي روتين من اليوم غادي يكونوا ان شاء الله لي روتين. دونك فوالا غادي نشوف لي زافي ديالكم سكو فوز ان بونسي على شعري كي جا شكون اللي احسن طويل ولا قصير. و فوالا نبداو هاد لا فيديو هادي بالجميع ان شاء الله. اول حاجه غادي نبدا بها هي لا كويزين. دونك ليتس دو ذات. انا غادي نجمعو هاد هي صراحه ماشي شي روينه مي ديك الروينه اللي خاصك تجمعيها وإلا غمضتي لها عينك تتوري وحده الروينه اللي كبيره بزاف. دونك فوالا اون فا ساتاكي لهاد الشيء. انا غير فرحانه اليوم حيت كنفلوغي. قولي لي زعما بحال ما نعرف شنو كان شادك سيتي انتردي. كاين مقله طبيصيل اي جوج كويسات و سي تو. دونك غنغسلهم بيدينا بوغ لي بيرسون اللي تيقولوا لي ما كديريش الماعن في لافيسيل. الماعن فاش يكونوا كتار وي مي فاش يكونوا بحال هكا ما غاديش نشعل لافيسيل ولا غادي نخليهم بحال هكا حتى لغدا ليه باش يتصلوا. كيدهم بيدي رابيدوس. شوف هادشي خذ الصباط باش صالح.
عندي هاد البوطاجي كيبان لكم الصباح درت السمنه بالفرماج والعسل. يجيكم فاش كنطويها ديما كيخرج داك العسل، عرفتوا واش كيبان لكم. ايوا دوكو كيلصق الجناحين. الوغ هادي واحد البساله اللي كنشريوها من الشمال، جو بونس الناس ديال الشمال كيعرفوها، زوينه بزاف، كيبيعوها هذوك اللي في الطريق. دونك خديت عرش كبير، هذا راه قسمته مع جداتي وعطيت شويه لخالتي، دونك فوالا وراني استعملته. فوالا كتجي هاد البساله صغيره حليوه. فوالا غندير هاد البساله مشلوطه، نقطعها شي شويه صغيره باش تبقى تلزق مع البروجيل. شلت البصيله وبكيت شويه، ندير قزبره ومعدنوس. شويه ديال الثومه بودر باسكو كتعجبني انا الثومه بودر، شويه البزار. العطريه انا باقا عندي في الميكاس باسكو طحناتها ماما وذوقاتني الكمون. اي فو بوفي ايماجيني من العيد ما زعما ما تحمست شويه للكوزينه من هذه لهذه مليحه. والتحميره اي فوالا نحطو هادشي. شويه الزيت صافي. دابا نخدم بابي سولفوريزي نديروها في الثلاجه. فوالا جوج مطيشات، خياره وخيزو، وشبونس غنزيد فليفله.
بصل خيار فلفله وخبز محكوك. غنزيد معاه مايس والثوم ومايونيز. فوالا دونك ندير المايونيز باش نخلط هاد لاصالاد كيبان لكم. فوالا الغديوه ديالنا واجده. فوالا دونك دي بروشيت افيك اون سالاد وصافي. دونك نتغداو ونرجع معكم. دونك جو دي اتالور. الوغ رجعت معكم بعد ما تغدينا، جمعت لا طابل، جمعت لا كوزين. بون جي دبراسي دوك الاواني اللي مسخين ولا اللي خدمت فيهم في الغدا، ودرت شي شويه ديال لاسيستو. يلا فقت. دونك راكم شفتوا دونك تغدينا فريمون معطلين. الفي نوي دابا و غادي نوض نجمع هاد لا شامبر كلشي باسكو فريمون مقربله واحد القرباله ما نعاودش لكم عليها. البيرو بحال جا شي واحد دار ليه بحال هكا. لا كومود اوسي. فوالا دونك الصباح بدلت لو درا و لي كوسان كلشي. دونك فوالا المهم روينا. جو بو با زعما باسي لا نوي وانا كنشوف هاد الشيء داير بيا هكا. نوض نتموتيزاو نوض نتموتيفا شويه ونجمعوا لا شامبر انصامبل. دونك بقاو معايا نجمعوا لا شامبر وعاد ابري نشوفوا شنو غادي نديرو. هادشي اللي كاين. دونك اليوم بويسكو راني صبحت فريمون خامره ونعس مزيان وكلشي. راه جو سوي اون فورم دابا صراحه. ما كنحسش بالعيا ولا فيا الناس جينيرالمون. ما كنديرش كاع لو ميناج بهاد الوقيته هادي. نورمالمون هاد الوقيته كتجي كتلقاني فريمون ساليت كلشي. الدار كتبدا ترول في هاد الوقيته نورمالمون الجميع اللي غنجمع لو لوندومان. الوغ كو دابا فريمون مازال ما قصدتش الدار نهائيا. دونك je bouge. جي رونجي لو بيرو مسحتو كامل. عرفتي كان كله غبره حالته ومع داك البيسي. المهم كنت خرجت لي كابل كاملين وتشتت هادشي كامل. بون مسحتو داكشي ما درتش معكم هاد التفاصيل كامله باسكو فوالا بحال غير ساليت من لي دزت ليه ونسيت لا كاميرا. ولا كوموند فريمون مرونه. نوريكم نحاول ندير لكم ان زوم دسو. المهم كلشي هنا فريمون كلشي قرعه الماء. هاد سي شوفو كان خاسر ليا مشيت ديتو لحماتي يلاه قاداتو ليا. بون فريمون كلشي ماتروس دو ماكياج ماتروس. هادي فيها لي ميديكامون الصغيوره هادي فوالا. هاديك اللي موراها
هذه هاد الخضره فيها لو ماكياج اللي ديت معايا لو فواياج فماشي غير الفواياج كساتوا الحسيمه مره كشربات خميسات دونك ديما كانت هذيك ما بقيتش كاع واحد الوقيته كنجمعها داك لو ميغوار اللي كنتو شفتوه هنايا طويل ديتو لا شامبر الاخرى ما عرفتش على شي نهار بون داكشي باش قلت لكم فريمون لا شامبر كوشي ديالي كلها مرونه. هنا عندي دي كولي كو جو دو فو مونطري فوقاش الله اعلم جو بونس كو في هذا لو فلوق هذا غادي نوريهم لكم باسكو سا فا فوز انتريسي غنوريهم لكم بون حتى الاخر ديال لو فلوق باسكو هذا لو فلوق ان شاء الله باذن الله جو بونس غندير فيه 2 جور الى كتاب دونك نمشيو نجمعوا هاد لا كومود هادي العشاء ديجا كيوجد في الكوزينه par lui. Voilà, donc c'est une bonne chose. Yalla, بداو. Et voilà, donc maintenant c'est rangé. Voilà mon petit bouquet. يلا قطعته باقي الزبل في يديا دونك درتو ليها وصافي. عرفتي فاش كتكون لا شامبر هكا مجموعه الراحه النفسيه. من la salle de bain. Alors c'est mon moment de détente d'abord. نجمع هاد الشاي كيكا هكا غادي نبدا نديماكياجي. غادي ناخد قطيله كنت ديجا هضرت لكم على هذا القطيل هذا اللي كنت خديت من المينيزور اللي هو واعر بزاف خديته ب 25 درهم زوين. سي ان باكي اللي فيه بزاف دونك باقي ما تقاداش ليا وغادي نديماكي بهذا لو ديماكيون بور زو ديال نيفيا. هذا سي ان نوفو فوالا بور لي زو ماشي هذاك اللي بيفازي زيت نسمه دونك هذا كله ما باسكو ما دايراش بزاف يعني دايره جوست ان كود ماسكارا اللي خفيف بزاف. اي فوالا الوغ ما حد وجهي فازق غادي ندير هاد لو غوماج ديال لوريال. هذا واعر بزاف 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 فيه ويل دو بيبان و لي 3 ديفيرون سوكر ديجا هضرت لكم عليه بون دو فوا دونك غندير هنا ونغومي. سي ان غوماج او ميم طون هيدراتون دونك ماشي داك لو غوماج اللي كتحسو بالاخر في وجهكم ناشف. وي وي عدنان عدنان مامي كفيلمي ديما الوغ دابا غادي نعاود ناخد هاد لو ديماكيون ديال نيفيا و ان كوطون تيج وغندوز على عيني هكا غير شويه من التحت باسكو كومام كيبقى داك لو ماسكارا شويه نتوما شفتو كيبقى واحد شويه. غادي نستعمل ما كريم هيدراتونط هذه ديال لوريال اللي جو بونس انا هضرت لكم عليها شريتها من المشتريات ديالي قبل السفر كنت ديجا بارطاجيتها معكم حتى هي زوينه بزاف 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 هيدرات سوبر بيان. وغادي نستعمل معاها واحد دو غوت ديال فيتامين او فوالا شويه. فوالا سي تيرميني. صباح الخير والربح والنور. الوغ اليوم سي لو لوندومان
الوغ فاقت فطرت درت داكشي اللي غادي يدار باسكو كان عندي غير ان بتي ميناج. راكم شفتوا البارح مع العسه فريمون جمعت الدار كامله. ودابا جيت باش نوريكم دوك لي كولي اللي قلت لكم البارح اللي خديت من شيين. الوغ هنايا عندي دو كولي، كل مره تنقول غنوريكم، كل مره كنقول غنوريكم. بون واحد الكولي يلاه وصلني عاد، ولو بروميير كان ديجا واصلني. الوغ غادي نبدا نهز او هازار شنو ما جاني في يديا، ولي ليان ديال هاد لي زارتيكل كاملين اللي غادي تشوفوا غادي نخليهم لكم اون بار دانفو. ولو كود برومو ديالي موان 15% في كاع لي زارتيكل ولا في كاع لو سيت شيين، ما تنساوش تستعملوه. ديجا راه دايرين دي بروموسيون بلوس لو كود برومو ديالي، دونك غادي تجيكم قضيه زوينه بزاف. هاد لو سيت هذا كنحماق عليه سانسيرمون باسكو لا كاليتي ديالو كتجيني ليكيفالون ديال لا كاليتي ديال زارا. جو بونس كو بزاف ديال البنات غادي يكونوا متفقين معايا في هذه القضيه هذه. الوغ اول حاجه غادي نبدا بها وغادي نوريها لكم هي هاد السورفيت اللي سولتوني عليها بزاف كنت لابساها في اون فيديو شحال هذه، المهم ما عقلتش فوقاش. سورفيت اللي عجبتني واعره بزاف. الوغ لو بونطالون كيجي هكا طاي اوت، التوب ديالها زوين صبن ورد. بون صبنتها وعاود صبنتها ما كتشرب ما والو. ولو بونطالون ديالها كيجي هكا وهكا مقبوط من تحت. فوالا دونك جو بروفيت ما حدي لابساها نوريها لكم. لي صوندال. Alors, la paire de sandales, les Khtaris en rouge, il existe en plusieurs couleurs, le noir, il y a une couleur. Alors, c'est un peu stylé, ça peut ne pas plaire à tout le monde. Donc voilà, il y a ظهيرة وهذه جات على شكل كاري وكتجي زوينه في الرجل. بون انا عجبتني بزاف ولبستها مع لا بلوبار ديال لي روب اللي توصلت بهم وكونفورتابل. فوالا ثاني صندال غادي نوريكم. بون كيجيو في هاد لي بواط بحال هكا باش كيجيو بيان اونبالي. ثاني صندال توصلت بهم كي سون تري طوندونس هاد الايام هادي هما هاد لي صندال اللي كيجيو على هاد الشكل هذا ترونسبارون. فوالا et vraiment واعرين بزاف. ils sont très confortables في المشيه وكتبان الرجيله ديالكم فريمون صغيره. alors انا جو بورت لا بوانتور ديالي 37 اي بجوج جونط خديت فيهم 37 وجاوني هما هادوك. فوالا كتجي فريمون انيقه بزاف حمقاتني. اي فوالا كل فريده كتجي في هاد الخنيشه بحال هكا. فوالا بزاف هذا ما لبستوش دونك فوالا كان خاصني ان شورت اللي لبس هكا مع دي مايو. وفوالا عجبني هذا في هذا الستيل هذا فيه تقطعات وكلشي. الوغ جو بورت نورمالمون لا تاي 34 36 وهنايا شحال خديت جو بونس دو اكس لا اس. دونك خديت اس جاتني هي هذيك. دونك سي بو بورتي لا تاي 36 غادي يجيكم فريمون هو هذاك. لي تاي صراحه ما كنزيد ما كنقص كناخذ على قدي اي كيجيوني هما هذوك. ابخي هذه كتجي على هذا الشكل هذا. دونك كتجي هكا فوالا. ولو بونطالون ديالها كيجي هكا ديجا قيستهم يجاوني واعرين بزاف. هاد الثوب رائع بزاف. سي دو لان داك لو لان رقيق اللي فوالا زوين فريمون بارد. وعرفتي جات البيسه كتحمق جو. Et les prix ils sont très convenables par rapport à ce que كنشوفوا parce que هاد البيزات بحال دابا ils sont très tendance كنلقاوهم في زارا في سكرا ولا في بزاف ديال لي زوطر مارك اللي كيكونوا شي شويه غاليين كوميم. اي في شيين سي فريمون ما غاديش تلقاو احسن من الثمن ديال شيين. وي الوغ هادي سي مون كود كور في هادشي كامل. فريمون سي لو كود كور واعره بزاف. الوغ ما لبستهاش هاد الصيف مالوغوزمون بتاتر الصيف الجاي ولا درت شي ان فواياج هكا في وسط العام. الوغ كتجي اون روب بحال هكا بلونش فوالا اون كوطون فيها سميطات بحال هكا. كتجي طويله بون فوق الركبه شي شويه ومن الفوق كتجي فوق منها هادي. عرفتي كي كتجي البنات روعه رائعه. شوفوا لي مونش ديالها فيها هاد الهديبات هكا وهاد الثوب بحال هكا اللي ترانسبارون دوكو كتبان لكم. وهادي طويله على لا جوب اللي لا روب بلوتو اللي وريتكم فيها فتحات هكا في الجناب وفيها هاد الهديبات عاوتاني لتحت. عرفتي المي لا تاي اون فالور وكتجي البيسه واعره بزاف. عرفتي جي ادوري سي مون كود كور ديال هاد لي زاشا كاملين. دونك فوالا هادشي كله قلت لكم غنخلي لكم لي ليان ديالو اون بار دانفو. ابري كاين هاد لو بونطالون اللي سولتوني عليه بزاف في لو فلوغ ديال مراكش. فوالا شفتو في لو فلوغ ديال فوالا كيجي بارا ومقبوط هنايا من التحت فيه
فوالا لاستيك وفيه هاد لا سانتور هادي من الفوق كيجي طاي اوت. هاد البارا الي تري طوندونس هاد الايام هادي اي لا كاليتي ديال السروال زوينه بزاف. هذا راه صبنتو عاود صبنتو دونك فوالا. ابري اوسي هاد لا روب اللي مكمشه جو سوي فريمون ديزولي كنزرب باش نوريكم هادو باسكو الا ما درتهاش دابا ما عمرني غادي نديرها. كل مره تنقول خلي سال من بعد خلي سال من بعد. دونك جو بروفيت. هاد الكسيوه اللي عجبتكم بزاف اللي لبست في اول فلوق ديال الحسيمه فوالا كتجي على هاد الشكل هذا اي فريمون واعره بزاف. هذه حطيت عليها فريمون في الحسيمه باسكو خيط وبارده بزاف وفحال ما لابسه فريمون والو. دونك كتجي طويله بزاف وفيها واحد لا سانتور هنايا اللي كديفيني لكم لا طاي فوالا من هنا وهنا. الا من هنا نورمالمون جايه كلها محلوله حتى لهنا. انا مشيت درت لها واحد الصديفه هنايا باش سديتها باسكو كتجي معريه بزاف. فاش كتبقاي تخطي هكا برجلك كيبان فريمون فخدك دونك كامل. دوكو فوالا سديتها شي شويه. فهمتوني شنو بغيت نقول؟ فوالا هذه حتى هي واعره بزاف زوينه وعجبوني هاد لي موتيف وهاد لي كولور اللي فيها داكشي بون زوين فريمون زوينين. ابري اوسي هاد لا روب اللي سولتوني عليها بزاف لو فلوق ديال الحسيمه كنت مشيت بها لا بلاج الاولى اللي كنت بارطاجيت معكم. j'ai pris des photos بها. نحاول نقادها باش نوريكم كيفاش كتجي اكزاكتومون. j'ai pris des photos كلكم كنتو كتسولوني منين خديت لا روب ديالي فوالا. الوغ حتى هذه اللي اكزيست اون بليزيور كولور كتجي واعره بزاف وكنشوف دي بوتيك في انستغرام دي باج في انستغرام كيبيعوها فوالا كتجي على هذا الشكل هذا فوالا. انا راجعه معاها هنايا باسكو الستر ديالها فريمون محلول كامل ماشي كامل فوالا. فيها واحد الصديفه هنايا ولكن فريمون كيجي معري. اي من اللور هكا من لو دو جايه دايره بحال هكا فوالا. وهي ما طويلاش تال تحت فايته الركبه وقولوا كتجي دومي جامب فوالا دايره على هذا الشكل هذا. وكاينه في بزاف ديال لي كولور. انا هاد لا كولور مع سمره كتجي معايا دونك جي شوازي هاد لا كولور هادي. غادي نخلي لكم لي لين حتى هي اون بار دانفو. ابري كاينه هاد لا روب حتى هي سولتوني عليها باسكو كنت لابساها في لو فلوغ اللي مشيت لا بيسين ديال الزاكي في مكناس. كنت لابساها وسولتوني بزاف عليها سوا في انستغرام باسكو جي في دي ستوري سوا في سور يوتيوب. دونك فوالا كتجي على هاد الشكل هادي. راكم شفتوني ديجا لابساها قلت لكم راه عجباتني بزاف باسكو بارده. جديداتها كيجيو هكا شي شويه ترانسبارون وهي فيها لا دوبلور من التحت وكيجي هنايا جديداتها مقبوطين. هذه خلاص فريمون طويله حتى لتحت سوف كي لا لاحظتو معايا من هنا الثوب التحتاني اللي فيها في لو بلون واصل حتى لهنا فوالا. وهذا الشيء اللي بقى تيبان ترانسبارون دونك كتجي فريمون في اللبسه زوينه. وكتجي معاها هاد لا سانتور اللي كديريها حتى هي بور ديفينير لا تاي ديالك. هذه زوينه بزاف. ابري لا ديرنيير روب اللي بقات ليا هي هذه اللي مازال ما لبستهاش كاع سوف كو الوغ هادشي كامل اللي كنوريكم حقا جو لي كوموندي اون تاي اكس اس. لي روب كاملين خديتهم اون تاي اكس اس باش يجيوني هكا فريمون لاصقين وما يجيونيش كبارين بزاف. ابار لو بونطالون خديتو في لا تاي اس. خديت هاد لا روب هادي اللي با مال صراحه ما عجبتنيش بزاف باسكو التيسيو ديالها هادي بريسك بحال هادي اللي وريتكم اللي فيها لي فلوري ولكن هادي الثوب ديالها كما كتشوفوا مزموت بحال النيلون فوالا مزموت بزاف دونك امبوسيبل تلبسيها في الصيف مزموته بزاف. مازال ما لبستهاش صراحه لحد الان. حتى هي كتجي طويله بزاف بالنسبه للمحجبات غادي تجيهم زوينه بزاف وحتى هي عندها لا سانتور ديالها هكا كديفيني لا تاي ديالكم هكا. هما فريمون كيجيو في اللبسات وفي اليديدات حتى هي كتجي هكا مقبوطه بلاستيك. هادشي اللي توصلت به كلشي غادي نخليه لكم اون بار دانفون كاع لي ليان ديال هادشي كامل. كيما قلت لكم لو كود كور ديالي هي هادي. دونك عندي ان فواياج تري بروشينمون ان شاء الله غادي نتصور بها ونحطها لكم سور انستغرام ولا بلوبار ديال هادشي كامل راه عندي دي فوتو سور انستغرام. ما تنساوش تتابعوني عليه باش كومسا تشوفوا لي ستوري وتشوفوا لي فوتو اللي تشوفوا هادو كيفاش جاوني زعما في اللبسه ومعايش نسقتهم ايتترا. اي فوالا دونك وما تنساوش ابليكيو لو كود برومو اللي غادي نخليه لكم توا اون بار دانفو كو 3 جيران جو بونس ولا شي حاجه بحال هكا. المهم غادي تلقاو اون بار دانفو تا هو. فوالا سور سو غادي نحبس هذا الفلوق هذا هنايا ان شاء الله باسكو جاتني واحد الصفرة على غفله اي جو سي با واش غنديكم معايا ولا لا. دو توت فاصون المهم حنايا عند الله. دونك كنبغيكم بزاف اي دوكو لي روتين ما غاديش نحبسهم ان شاء الله. دونك صافي دابا لا موتيفاسيون جات اونفان. كنبغيكم بزاف ونتلاقاو من هنا الفيديو الجاي ان شاء الله.
Je vous fais de gros bisous. Ciao ciao.